اليوم غادي تكون اول حلقه اللي غادي نتكلم فيها على لي كوش ديال الموديل اوزي. هاد لو كور هذا غادي نقسمو ل 3 بارتي لانه طويل واحد شويه، واخا هو فيه هي التيوري ولكن ضروري خصنا نشوفو هاد لو كور هذا لانه هو لا باز ديال الريزو. شحال من واحد غادي يسولني غادي يقول لي باش بينفعونا حنا هاد لي كوش وهاد الموديل هذا. خصكم تعرفوا بانه في الاول كان مثلا عندي بيسي اي بي ام، ومثلا صاحبي مثلا عنده واحد البيسي من مارك اخرى، شركه اخرى مثلا ديل، ما يمكن لهمش يكومونيكيو في الريزو. علاش؟ لانه كل شركه كانت تتقاد الماتيريال ديالها، يعني ما متفقينش على واحد الماتيريال اللي يونيك. الوغ اش جينا درنا باش نحلو لو بروبليم؟ جينا درنا واحد لا نورم، درنا واحد لو ستوندار. قلنا انه باغ اكزومبل لي كارت ريزو قاد كي بيتي تقاد، ولكن داك لو بور اللي تتخشى في السلو في لا كارت مير خصو يكون بحال بحال، يعني كلشي يكون بحال بحال. هنا فين تحل هذاك المشكل، ولينا تنكومونيكيو واخا يكون عندك بيسي كيلكو سوا لا مارك ما كاينش مشكل، يعني تتكومونيكي. زياده على ذلك مثلا تخدم في لونتربريز تما ما بقاش يهضروا، مثلا تقول لي عندي بروبليم تيقول لك بروبليم عندي في لاكوش 2 ولا لاكوش 3، يعني ما بقاش تيسبيسيفي لك لو بروبليم. يعني هذا لو موديل تيعاونك باش ديتيكتي تا لو بروبليم. هنايا عندي ديجا رسمت لي كوش، عندي 7 كوش في الموديل اوزي. عندي لا بروميير كوش وهي لا نيميروطاسيون باردون، تبدا من التحت للفوق 1 حتى ل7 للفوق. انا غادي نقول لكم ان لا كوش الاولى هي ابليكاسيون عندها كونتاكت مع ليوتيليزاتور. هنا فين نكون انا مع ليوتيليزاتور، عندي لا كوش ابليكاسيون. عندي هنايا لابليكاسيون باغ اكزومبل سكيب مثلا سي اون ابليكاسيون مثلا، ولا مثلا جوجل كروم ولا الكروم مثلا لو نافيغاتور ويب ولا موزيلا فايرفوكس، المهم سي اون ابليكاسيون. عندك لا كوش اخرى هي لا بريزونطاسيون. الدور ديال لا كوش بريزونطاسيون هو انه تتبريباري لي دوني اللي كوش الاخرين. كيفاش تتبريباري لي دوني؟ يعني تتفورماتي لي دوني، ماشي تتفورماتي لي دوني بلا سينيفيكاسيون ديالها تتفورماتيهم بحال البيسي تتفورماتي سيستيم باردون، لا كتعطيهم واحد الفورما. باغ اكزومبل ملي صيفط واحد ليماج، هذيك ليماج مثلا فورما بي ان جي كتفورماتيها على الفورما بي ان جي باش لو ريسيبتور يقرا هذيك الفورما. نديرو هنايا فورما، يعني تختار الفورما لي دوني. بور لا كوش سيسيون الدور ديالها هو ليتابليسمون دو كونيكسيون. كما كتعرفوا انه مثلا انا بين ايميتور عندي وريسيبتور، بين لا كومونيكاسيون يعني خصني ايطابلي واحد لا كونيكسيون بيني وبين لو ريسيبتور. هذا هو الدور ديال لا كوش سيسيون. بور لا كوش ترونسبور هنا غادي نهضر على دو بروتوكول اللي هما تي سي بي و اليو دي بي. هاد لي دو بروتوكول انوتي، علاش؟ لانه كترجع لهم في واحد الكور بوحدهم، حيت مورا هاد الكور هذا غادي يجي واحد لو موديل تي سي بي اي بي غادي نشوفوه حتى هو. ولكن دابا هادي انوتي بقيدها في شريطه باش تبقاو عاقلين عليها لانه غادي نعاودو نرجع ليها. زيادة على ذلك انه هاد لاكوش ترونسبور باش كتميز انه فيها دي بور بيبان هاكا. اش فيهم؟ بحال دابا انا مثلا عندي لاش تي تي بي هو لو بروتوكول اللي مسؤول على الويب. لا لاحظتوا في النافيغاتور انترنت تدير مثلا بيتحل الفيسبوك تلقى www.facebook.com، ولكن اش قبل دبليو تلقى http:// عاد تكتب لادريس. هذاك لاش تي تي بي عنده واحد البيب، عنده واحد النمره اللي هي 80 باغ اكزومبل، عندهم النمره 80. هنايا كتكون النمره 80 اون فوا كنستعمل هذا النافيغاتور هذا كتجي لا روكيت ديالي جايه كتدخل من لو بور 80. يعني داكشي منظم اورغانيزي بحال غادي في شي اوتوروت، كل واحد تيمشى في الطريق ديالو. هادشي اللي كاين في هاد لاكوش هادي. هنا تنجي لاكوش ريزو. فاش تندخل لاكوش ريزو اش كنولي كنهضر على لي زادريس اي بي وكنهضر على الروتاج جات من واحد ليكيبمون سميتو روتور. راه ديجا لو روتور هو اللي كنضرب في ديك الحلقه هكا، ان ايكيبمون اللي كيخليك تخرج على الريزو هو اللي تيدير الروتاج. هنا بالنسبه لي زون دو دوني مع الريزو غادي نهضر هنا على لادريس اي بي وهنا على لادريس ماك. هاد لادريس اي بي تتسمى ادريس لوجيك، سي اون ادريس لوجيك
غادي نقول لكم علاش. والادريس ماك سي اون ادريس فيزيك. علاش هذيك لوجيك وعلاش هذه فيزيك؟ قلت لها ادريس لوجيك علاش؟ انا باغ اكزومبل سميتي رضا أوشيخ، ساكن في واحد لادريس، ساكن انا بغيت نبدل مثلا لادريس، رحنا مشينا سكننا في دار اخرى، ولات عندنا ادريس جديده. واش سميتي وكنيتي تبدلات؟ ما تبدلاتش، يعني هذيك تسمى لادريس ماك ديالي، ماك فيزيك، يعني مطبوعه في لاكارت ريزو تاع البيسي وما تتبدلش، هذيك تتكون اونيك، تتيدونتيفي لا ماشين في ان ريزو لوكال. والادريس لوجيك غادي نشوفوا من بعد لادريس اي بي انها ممكن نبدلوها في السيستم، وغادي نشوفوا لي زيتاب باش ممكن نشونجي لادريس اي بي ديالي. الدور ديال لاكوش ريزو انا قلنا تيجي لوغوتاج بوغ لا ليزون دو دوني كدير كتكونترولي لاكسي او سيبور. غادي نقول لكم حيت من بعد في لا بارتي الثانيه غادي نشوفوا انه كاين ريسيبتور عنده نفس لو موديل، وهنا لاكوش فيزيك هنا كاين الكابل ديالي، غادي ما عرفتش انا اش كاين هنا، المهم كاين الكابل مبروشي هنا. هاد لاكوش ليزون دو دوني هي اللي تتكونترولي لاكسي او سيبور. لي دوني اللي غادي يجيو فوق السيبور باش يمشيو، هذيك التصويره فاش تكودات وغادي تمشي هي اللي تتكونترولي. وهنا كتكون واحد لو شون غادي نهضروا عليه من بعد ان شاء الله في لا بارتي الثانيه، هو اللي تي يديتيكتي لي زيرور. باغ اكزومبل كانت شي تصويره ايروني فيها شي سويت دو بيت ايروني، يعني الفورما ايروني هي اللي كديتيكتيها قبل ما تصيفط وكترجع لك واش ترونسبور، كتقول لها انت هاد لي دوني اللي صيفطتي لي راه ايروني ماشي لوجيك، عاود صحيهم وعاود صيفطهم ليا. اي بوغ لا كوش فيزيك هو لو سيبور، هنا فين تنبرونشي الكابل، ان كابل ولا المهم سي ان ماتيريال، هاد الفيزيك هي الماتيريال. هاد لا بارتي هادي المهم تكرت هنا لي كوش. لا نيموروطاسيون قلنا كتبدا من التحت، نجي هنا 1 2 3 4 5 6 7 ندي 7 كوش. بقاو معايا غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي. بعد ما شفنا في لا بروميير بارتي لو رول ديال كل كوش كيفاش تفونكسيوني، هنا شفتوني بدلت الشيما، درت ليميتور ودرت لو ريسيبتور، لانه هاد لاركتيكتور اللي عندي انا هنايا هي اللي عند لو ريسيبتور، يعني اعتبروا بحال هادي هي لا ماشين ديال الريسيبتور وهادي هي لا ماشين تاع ليميتور، دو زورديناتور مكونيكتين بواحد الكابل هو هذا اون بلو. دابا غادي نشوفوا كيفاش لي دوني مثلا بصيفط ايماج، كيفاش هذيك ليماج كتجي وتنزل تبقى غاديه في هاد لي كوش حتى توصل لاكوش فيزيك وتمشي عند لو ريسيبتور. هنايا في الاول كان عندي واحد لو بلوك كنقولوا ليه حنا مثلا لو بلوك دو دوني. هاد لو بلوك دو دوني نورمالمون تنقولوا ليه داتا هو دوني، ولكن نورمالمون لو تيرم ديالو اللي تيتسمى به تكنيك هو اس دي يو. اشنو هي اس دي يو؟ هي سيرفايس داتا يونيت. هنايا في لي دوني ديالي كما قلت لكم انه بغيت نصيفط انا واحد لي دوني ديالي، مثلا بصيفط واحد لاليت في الكوزان ديالي ساكن في مثلا في شي بي اخر، خصني نكتب واحد لادريس. هذيك لادريس تنديرها علاش؟ باش توصل لو ريسيبتور. تصور مثلا ما درتش لادريس ما غاديش توصل. كذلك هنايا هاد لو ميساج اللي باغا تصيفط لاكوش ابليكاسيون، حيت لاكوش ابليكاسيون ما تشوفش هاد لي كوش هادو اللي هنايا، يعني تتحبى هي واش كتهضري مع لاكوش ابليكاسيون اومولوج. اومولوج تيرم اللي كيعني انه هادي هي لاكوش اللي تتهضر مع هاد لاكوش. هما ما تيتحابوا ما تدوش بريزونطاسيون سيسيون تمشي باكا بالا تمشي، هادي تحب باش تهضري مع لابليكاسيون ديال الريسيبتور. يعني خصها تزيد واحد لا سينياتور واحد لادريس كتسمى لونتيت. هذاك لونتيت هو هذا كنرمز ليه مثلا ب اش، اش هي هيدر و ا هي ابليكاسيون، ا من ابليكاسيون. هاد لونتيت هذا باردون شكون اللي جينيراه؟ هما لي زي سي اي. لي زي سي اي انترفيس كونترول انفورميشن. هاد لي زي سي اي هادو هما اللي تيجينيريو لينا لي بي سي اي، بروتوكول كونترول انفورميشن. هاد لي بي سي اي هو لونتيت. تنزيد عليه لا اس دي يو هي هادي، هادو كاملين كيتسمى بي سي اي زائد اس دي يو كيتسمى بي دي يو، بروتوكول داتا يونيت. بويسكو انا خدام في لاكوش ابليكاسيون غادي نزيد ليه واحد ا، يعني ا بي دي يو يعني تاع لاكوش ابليكاسيون. لا اس دي يو كذلك نزيد واحد ا اس دي يو زعما في لاكوش ابليكاسيون. غادي نجي للبريزونطاسيون.
هنايا في لي سي اي نجيب بزاف لي انستركسيون هنايا هما هادو في وسط لي سي اي. البي سي اي ديال مثلا ابليكاسيون تعطى بيكوشيه بينزل الاخر. انا في بريزونطاسيون يعني بيعاود يعطي البريزونطاسيون. هاد لي سي اي فيهم لي بي سي اي ديال لي كوش كاملين لي زونتيت لي كوش كاملين كيبقى نازل مع لي دوني. ما عليناش هنايا غادي ينزلوا لي دوني ديالي هاد لا اس دي يو. هاد لا بي دي يو بتولي سميتها لا اس دي يو ديالاش لا اس دي يو ديال لا كوش بريزونطاسيون. يعني بغيت نزيد هنا واحد بي هنايا وهنا بيتزاد ان اوتر اون تيت اللي هو بي اش بي هيدر بي يعني حيت بريزونطاسيون. هنا هادو كاملين بيتسماو كذلك حتى هما بيتسماو بي دي يو. فهمت لي كولور باش يبان لكم واضح. هنايا بتسمى بي دي يو بويسكو انا خدام في لا كوش بريزونطاسيون يعني بتسمى بي دي يو. اشاك فوا كننزل كل كوش تتزيد لونطيت ديالها. هنايا غادي نعاود ننزل لا ميم شوز. لا خصكم تعرفوا انه هنايا مقسوم هادشي على جوج. هنايا كامل هنايا غادي نديرها هكا باش تا الريسبتور. هنايا لي 3 كوش اللي الفوق كيتسماو بوطون بو من طرف لطرف وهادو اللي لتحت كيتسماو بروشون بروش كيكومونيكيو بروشون بروش. غادي نقول لكم علاش. لانه هنايا هاد بوطون بو كيدوزو هادو على هاد لي زوطخ كوش عاد توصلوا هنايا ما عندهمش هنا دي زيكيبمون. ولكن هنايا كيوليو دي زيكيبمون. هنا كنولي كنهضر على لي زيكيبمون. بالنسبه للترونسبور كيتزادني دوطخ دوني. اشنا هما هنا كنولي كنهضر على لو تيرم ديال لي سيغمون. ما باقيش تنهضر على البلوك دو دوني ولكن كنولي تنهضر على دي سيغمون حيت وليو تندخلو لا سيغمونطاسيون. اشنو هي لا سيغمونطاسيون؟ هي كنديفيزي. لا سيغمونطاسيون هي كنديفيزي. هنايا مثلا لي دوني ديالي جايين هنا بيتسيغمونطا بيوليو عندي مثلا باغ اكزومبل 3 بلوك ديال لي دوني هادو تيتسموا دي سيغمون. هاد لي سيغمون هادو هما اس دي يو كاملين كلشي تيتسمى اس دي يو لا ميم شوز اس دي يو. هنا بيتزادهم واحد لونطيت ديال لا كوش ترونسبور يعني تي. هنا بيتزادهم تي اش يعني لونطيت ديال لا كوش ترونسبور تي اش كاملين. هادو كاملين تيتسمى كل واحد فيهم تيتسمى بي دي يو. هذا راه بي دي يو لوطخ سي ان بي دي يو لوطخ سي ان بي دي يو بحال. انا غادي نشد هذا وغادي نخدم عليه. غادي ننزل لاكوش ريزو. لاكوش ريزو غادي نهضر على دو شوز. كاينه هنا لادريس اي بي اللي هي تسمى لادريس لوجيك غادي نفسر لكم علاش. وفي لي زون دو دوني تنهضر على لي زادريس ماك اللي هي لادريس فيزيك فوالا. علاش؟ ايماجينيو معايا انا عندي واحد لو نون اي لو برينون. انا سميتي مثلا رضا والشيخ. انا ساكن في هاد الدار عندي واحد لادريس. ايماجينيو معايا باردون رحلنا مشينا لواحد الدار اخرى ولكن سميتي تتبقى هي وكنيتي ولكن لادريس تتبدل. لو ميم برانسيب حتى هنايا بالنسبه لادريس لوجيك ادريس اي بي تتبدل. ما غادي نشوفوا كيفاش غادي نبدلها في السيستيم. ولكن ادريس فيزيك اللي هي ادريس ماك اللي شفنا في لي كور اللي قبل اللي ما شافش لي كور اللي قبل يحاول يرجع لهم لانه هضرنا على لي زادريس ماك اونتر بارونتيز. هنايا لادريس ماك قلنا انه غرافي سور لا كارت ريزو تاع كل ماشين وتايدونتيفيي لا ماشين في لو ريزو لوكال. هادي راه قلناها وتنعاود نذكر بها لانه مهمه هاد لا نوسيون هادي. ما عليناش هنايا كنولي تنهضر على لي زيكيبمون كما قلنا ان فاش قلنا مثلا ريزو هضرنا على ليكيبمون روتور. فاش كنهضر على روتور يعني الروتاج يعني بغيت نخرج على الاكستيريور ديال الريزو يعني بنخدم بلي زادريس اي بي. لي زون دو دوني تنهضر على لي سويتش. لو سويتش اللي قلنا تيخدم بلي زادريس ماك عنده لا طابل دو كوميونيكاسيون تيجيني نيميرو دو بور مع لي زادريس ماك. هذا الدرس هذا شفناه فاش هضرنا على لي زيكيبمون ريزو وهضرنا على لي سويتش وهضرنا على لو روتور وهضرنا على لو هوب. راه كاين في الدرس اللي قبل من هذا كنعاود ناكد الناس اللي ما شافوش هذا الدرس يحاولوا يرجعوا ليه لانه راه مهم بزاف هو اللي غادي يخليهم
عندهم دي باز باش يجيو لهاد الكور هذا. جو فيرم لي بارونتيز نعاود نرجع لو كور ديالي باش ما نمشيش بعيد. هنايا في لاكوش ريزو كذلك كنولي كنهضر على ما تنهضرش على لي سيغمون، تنولي تنهضر على باكي. ان باكي الباكي كيجي لو اس دي يو ديالي هو هذا، كيجي حتى هو كذلك نفس لو برانسيپ، كيتزاد ليه واحد لونتيت اللي هو ار اش، الرمز ديالو انه على التسميه ديال الريزو ار اش. هنايا كيولي تيتسمى كذلك حتى هو بي دي يو. بي دي يو هنايا هاد لو بي دي يو هذا كيعاود ينزل لي زون دو دوني. في لي زون دو دوني تتزاد واحد الحاجه، انا عندي لو بلوك هو هذا اس دي يو، اللي هذا البي دي يو هذا نزل ولا اس دي يو. باش كتميز هادي؟ كتميز عندها لونتيت اللي هو ال اش في لي زون دو دوني حيت ال، وعندها لون كو. ان لون كو هو الاف سي اس فريم تشيك سيكونس. اشنا هو لو رول ديال هاد الاف سي اس؟ هذا هو اللي قلت لكم فاش كدير لاكوش لا ديتيكسيون دي زيرور، يعني فاش تكون جايه ليماج وكتوقع شي حاجه ايروني، المهم ولات ايروني هذيك ليماج، هذا تيديتيكتيها ما تيصحاش، تيديتيكتيها ويردها لاكوش ترونسبور باش هي تعاود تصحى وتعاود تصيفط عليها. هذا هو الدور ديال هاد لو شون اف سي اس. من بعد كينزلوا لي دوني ديالي، كينزلوا لاكوش فيزيك. هنايا كنولي تنهضر على لي بيت. هادي بالنسبه لي زون دو دوني كنهضر على ترام. هنا كنولي تنهضر على ترام. من بعد هنايا كيوليو عندي دي بيت. دي بيت اشنا هما دي زيرو اي دي ان، لانه هذا هو اللونغاج اللي كتفهم لا ماشين. سو سون دي سيركوي الكتريك، هادو هما اللونغاج اللي كتفهم لا ماشين. هاد اللونغاج ما يمكنش يفهمو ان يوتيليزاتور، ولكن تفهمو لا ماشين. هاد لابارتي هادي شفنا فيها كيفاش تنزلوا لي دوني، كيفاش يترانسفورماو، كيفاش تيجيو لو سيبور. في لابارتي الثالثه غادي نشوفوا واحد لا سيمولاسيون اللي جلي انفونتي باش نفهم لو برانسيپ ديال لي دوني كيفاش تيجيو وينزلوا لو سيبور، كيفاش يوصلوا لو ريسبتور. بقاو معايا نشوفوا لا تروازيام بارتي. فوالا حنا في لا تروازيام بارتي ديال لو كور، هي ديال لا بارتي الاخرانيه في لو كور ديال لي كوش تاع الموديل اوزي. هنا بندير واحد لا سيمولاسيون بنبين لكم كيفاش تتوقع لي دوني كيفاش تيجيو وتتحطوا في لو سيبور. هنايا خصكم تعرفوا بان تنهضروا على واحد لو تيرم اللي هو هنا فاش كان ينزلوا لي دوني جايين ديال لي دوني ديالي كنسميو واحد لو تيرم اونكابسولاسيون. تكون في هذا لو سونس هابطين. اونكابسولاسيون اشني اونكابسولاسيون؟ كنشدو واحد الحاجه كنديرو واحد الحاجه في وسط واحد الحاجه في وسط واحد الحاجه وغادي كنكوفري هذاك لو ميساج ديالي تيتكوفر. يعني انا غادي ندير لا سيمولاسيون وغادي تفهموا تري بيان هذا البرانسيپ هذا. انا عندي لا كارت ديدونتيتي ديالي هي هذه. انا هاد لا كارت ديدونتيتي بغيت نصيفطها، ايماجينيو هذه هي ليماج وبغيت نصيفطها، انا هو الاميتور وبغيت نصيفطها للريسبتور. انا في لاكوش ابليكاسيون قلنا تنزيدو واحد لونتيل. انا عندي واحد لونفولوب هو هذا مكتوبه فيه ابليكاسيون. انا غادي نشد لي دوني ديالي، هذا هو لونتيت. شفتوا هذا لونتيت هو هذا، غادي نشد لي دوني ديالي غادي نخشيهم في وسط لابليكاسيون. غادي تشد لابليكاسيون تسد الجوا غادي تصيفطها. فوالا غادي تهبط من لابليكاسيون للبريزونطاسيون. بريزونطاسيون كذلك غادي تشد واحد لونفولوب حتى هي تكتب فيه لادريس ديالها بريزونطاسيون. غادي تجي وغادي دير هاد لونفولوب في وسط هاد لونفولوب هاد. فوالا كتبات لادريس ديالها ولا اونفولوب واحد. غادي تصيفطو من البريزونطاسيون غادي تصيفطو للسيسيون. السيسيون كذلك اش باش دير؟ بتشد حتى هي اونفولوب ديالها، تكتب لادريس ديالها، دير لي دوني ديالها وغادي تسد لونفولوب. فوالا ولا عندك سيسيون غادي تجي هنايا غادي تصيفط سيسيون غادي تصيفطها للترونسبور. بالنسبه للترونسبور كذلك غادي تشد حتى هي واحد لونفولوب، غادي تجي دير لي دوني ديالها، غتخشي لي دوني غادي تسد، غادي يولي انفولوب واحد سميتو ترونسبور فيه ادريس ترونسبور. من ترونسبور غادي نجيو للريزو. فوالا عندي لونفولوب ديال الريزو هنايا. ريزو غادي حتى هي غادي دير دوك لي دوني ديالها غادي دير لهم هكا تخشيهم في لونفولوب غادي تولي عندي ريزو. بقات لنا لي زون دو دوني او الفيزيك. في لي زون دو دوني غادي تشد حتى هي اونفولوب. فوالا هنايا غادي نوريكم لي زون دو دوني.
غادي تشد لونفولوب هكا، غادي تليه هكا، غادي تجمع كلشي فوالا. ولا عندنا هنايا لي زون دو دوني. اون فوا تنوصل لي زون دوني اش كيبقى ليا الفيزيك، كتصيفط حتى هي لي دوني ديالها للفيزيك. كتجي الفيزيك تتهز لونفولوب، كتير لي دوني كاملين وكتكتب لادغيس ديالها، هو داك لونتيت اللي هو هنايا فيزيك. هنا كتب دي 0 اي دي 1. علاش؟ حيت قلنا هنا تنهضروا على لي بيت ولي دوني كيمشيو دي 0 اي دي 1، سو سون دي سينيو. غادي يمشي غادي يجي غادي يمشي غادي يمشي. هنا درت لونكابسولاسيون، هادي هي لونكابسولاسيون. الميساج ديالها راه لداخل، يعني اونكابسولا، هادي يعني شي فوسط شي. هنا كيتصيفط الميساج كيوصل لو ريسيبتور. اش غادي نهضروا؟ غادي نهضروا على الضد ديال لونكابسولاسيون اللي هو ديزونكابسولاسيون. ديزونكابسولاسيون كنطلع للفوق، ديزونكابسولي يعني خصني دابا باش تقرا الميساج اللي صيفط انا ديك ليماج. غادي نوصل للفيزيك. فيزيك غادي تحل لونفولوب، غتقول انا هاد لادريس ديستيني ليا انا يعني فيزيك. غادي نحل، غادي تشوف هنا غادي تلقى لي زون دو دوني اللي خصكم تعرفوا ان كل كوش تتهضر مع لاكوش اللي فوق منها. بحال دابا مثلا لي زون دو دوني كتهضر على لاكوش اللي فوق منها وتهضر مع لاكوش اللي تحت منها وتهضر مع لاكوش اونولوج اللي قدامها عند الريسيبتور. يعني تتهضر مع 3 كوش. غادي تقول لي ابليكاسيون ما فوق هاد كوش، مع من تتهضر معايا انا هو ليتيليزاتور. يعني تتهضر مع ليتيليزاتور وكتهضر مع بريزونطاسيون وكتهضر مع ابليكاسيون اللي هي لاكوش اونولوج. يعني دابا هادي غادي تصيفط لي زون دو دوني، غتوصل لي زون دو دوني. لي زون دو دوني غادي تجي غادي تحل، غادي تلقى ريزو. لا انا ريزو ماشي ليا انا هاد الجواد، هنا خصنا نصيفطو المعني بالامر اللي هي لاكوش ريزو. لاكوش ريزو غادي تشد لونفولوب، غادي تلقى ترونسبور. غادي تقول هادي ديستيني ليا انا، غادي تحل لونفولوب، غادي تلقى سيسيون. لا سيسيون ماشي ديالي، هنا خصنا نصيفطها لاكوش اللي فوق مني. غتصيفطها لسيسيون، من سيسيون غادي تصيفطها، غادي تجي سيسيون غادي تحل حتى هي لونفولوب ديالها، غادي تقرا فيه بريزونطاسيون. يعني لاكوش اللي فوق منا كيوصل الميساج للبريزونطاسيون. ديرنييرمون كتلقى ابليكاسيون كتصيفط ليها الابليكاسيون. شنو هي؟ مثلا صيفط لك ايماج بتقراها بواحد ليكت، ولا صيفط لك مثلا ام بي 3 ولا اي فيشي صيفطو لك، عندك واحد لابليكاسيون اللي تقرا لك هذاك بحال دابا ام بي 3 عندك ليكتور ام بي 3 عندك ليكتور ام بي 3. يعني اون فوا توصل لابليكاسيون بغيتي تكليكي على هذيك لابليكاسيون بغيتي تحل لو ميساج ديالك او لي دوني اللي صيفط لك. يعني هي هاد ليماج هادي، يعني هكا. يعني شوف اش وقع ديغيغ. انت تصيفط ايماج ولا تصيفط ام بي 3 تيقول لك صاحبك وصلتني، وراه كاع هادشي وقع ديغيغ هاديك اونفويي. شي فاش كليكيتي على اونفويي كاع هادشي وقع ديغيغ. وما تنساش نزيدك حاجه اخرى. شتي هنايا كيما هضرنا على لي زيكيبمون، انا الريزو ديالي هنا درتو سامبل، درت لكم ايميتور ودرت لكم ريسيبتور وما درت لكمش كاع لي زيكيبمون. ايوا نحاولوا نرسموا لي زيكيبمون ونهضروا عليهم. حنا باش نكومبليكيو لي شوز غادي نستعملوا سويتش ونستعملوا روتور. خصكم تعرفوا سويتش، ما نهضر لكمش انا على التكنولوجيا الجديده. راه دابا ولا سويتش اللي تيوصل حتى لاكوش ريزو، يعني تيسبورتي الروتاج. سمعتوا دي روتور سويتش راه كاينين، ولكن حنا غادي نهضروا على وكاينين دي روتور اللي تيوصلوا حتى لابليكاسيون، ولكن حنا غادي نهضروا على ستوندار اش فيه. ان سويتش اللي قلنا تيحدوا لاكوش لي زون دو دوني حيت كيخدم بلي زادريس مارك فيه دو كوش. اشنا هما؟ اللي هما لي زون دو دوني ولا كوش فيزيك، سي تو. هذا هو السويتش فيه دو كوش. كاين لو روتور اش قلنا تخدم بلي زادريس اي بي، يعني توصل لاكوش ريزو. يعني اش فيه 3 كوش. شتي لو روتور فيه 3 كوش، فيه الفيزيك وفيه لي زون دو دوني وفيه ريزو، فيه 3 كوش. يعني دابا انا الميساج ديالي ها هو جاي، الباكي بيدخل للسويتش. اش بيجي السويتش؟ غادي يحل لونفولوب تاع الفيزيك، كوش فيزيك، ويحل لي زون دو دوني. علاش؟ تيقلب على لادغيس ماك، خصو يشوف لادغيس ماك، لانه الا كان هذاك لوتيليزاتور في لو ميم ريزو لوكال راه غادي تلقاه مربوط في السويتش. يعني بلا ما يوصل حتى الروتور ويخرج على الريزو،
يعني غادي يكون سويتش يقول هذا راه لوتيليزاتور كاين في الريزو ديالي بيديستيني ليه الباكي. سينون غادي يعاود يسد الباكي، هذا اللي دابا ديزونكابسيلاسيون، بيعاود يجي لونكابسيلاسيون ويردو ثاني يخرجو. فين بيمشي للغوتور لانه مستعمل الغوتور، غادي يحل لونفولوب الفيزيك، غادي يحل لي زون دو دوني، غادي يحل الريزو. علاش؟ لانه تيقلب على لادريس اي بي. علاش لادريس اي بي؟ لانه بيعرف بعدا هاد الباكي اش من ريزو غادي. هذاك الشيء علاش تيدير ديزونكابسيلاسيون. ملي غادي يعرف لادريس اي بي غادي يعاود يرد لي زونفولوب كي كانوا، ولكن الريزو لا لاحظتوا ما عندوش الحق يحل لونفولوب ديال ترونسبور، يعني ما غاديش يعرف اش واقع لداخل، اش مصيفط ما غاديش يعرف، ولكن غادي يعاود يصيفط ويعرف اش من الريزو. عاد يصيفطوا ليوتيليزاتور. كاع هاد لي زيتاب هادو شوفوا ايماجينيو معايا دابا في الانترنت، شوفوا شحال من غوتور كاين، وكنصيفط انا ميساج وكيوصل في البلاصه. يعني خصكم تشوفوا لا رابيديتي وليفيكاسيتي ديال ليكزيكسيون. هادشي اللي كاين في هاد لو كور تاع الموديل اوزي. انا راه حاولت نتعمق معاكم اقصى ما يكون في الموديل اوزي، وراه هاكا خصو يشرح، هاكا خصو يتشرح لو موديل اوزي، لان فاش تعرف لي ديتاي دابا اون فوا تيسولك شي واحد وتتبي تجاوبو يعني تتعرف باش تجاوب. كنتمنى ان الحلقه ديال اليوم نالت اعجابكم. كما قلت لكم الا عندكم شي تساؤلات ولا شي اقتراحات راسلونا عبر البريد الالكتروني. شي حاجه ما فهمتوهاش في هذا لو كور راه صيفطوا لي اي كومونتير ولا ايميل في البريد ديالي، رانا تنكونسلتيه شاك جور شاك نوي، يعني انا ا فوتر ديسبوزيسيون. ما تنساوش ديروا جيم لاباج فيسبوك وتابوناو في لاشين يوتيوب باش يوصلكم ديما الجديد ديال الفيديو ديالنا، وميعادنا ان شاء الله لو كور اللي جاي، والسلام عليكم.